ريبياتا بريفيات. الوغ اليوم راح نهضروا على لاسيات ايبيزا 5 جينيراسيون اللي خرجت عندها ابوبخي 2 ans. واش عندها زياده على اللي قبلها مبدله كومبليتمون. دونك عندها ديجا 9 سنتيمتر تاع عرض زياده بارابور اللي قبلها اللي خلاها تشبه شويه لا ليون وفيها ليتسع زياده وتشد الطريق شويه خير اكسيتيرا. عندها ان موتور 1.6 110 شوفو ام بي مليح ماشي مليح سي ان موتور ديبا. فيها لابوت اوتوماتيك فيها لابوت مانيوال. كيما العاده البرانسيب تاعنا واش هو نشوفوا كامل لي فينيسيون تاع هذا الطوموبيل ابتداء من لا باز نديروا وحده ولا زوج نتاع الوسط باسكو كاين فيها دي فينيسيون. لو كان زعما تدخل لواد كنيس وتحب تخير تلقى اكثر من 25 فينيسيون بيان سور كامل لي ايبيزا ميلونجي ماشي غير في هذه لا فيرسيون. دونك باش انا نديطاي لكم كل فينيسيون اللي بينها وبين خوتها بالك كاين غير فيتري الكتريك تبدل بينها وبين خوتها كاين دو زير باك زياده ما نقدروش نديروهم كامل. دونك نشوفوا لا باز نشوفوا زوج ابوبخي لي بلو كونو اللي جايين في الوسط ونشوفوا لا توت اوبسيون ونكومباريو بيناتهم واش اللي تبدل فيهم وشنو لي زوبسيون اللي كاين زياده في كل وحده فيهم. نبداو بلا باز نروحوا للوسطانيه ونروحوا لا توت اوبسيون كيما درنا مع لا ريو ومع لا بيكانتو. ولا عندكم دوطر فواتور اللي حابين تشوفوا عليهم تو لي ديتاي وندخلوا في التفاصيل تاعهم كيما درك خليهم في لي كومونتير وندوزوا عليهم ان شاء الله. الوغ ندير لكم هنا دي فوتو كيما العاده ونمدوا عليهم دي كومونتير. ركزوا معايا مليح باش تشوفوا كامل لي ديتاي. دونك نبداو بلا باز تاعنا. دونك هاي ليك لا باز. الحاجه الاولى تبان بلي شابه بوغ اون فواتور باز شابه. خلونا ندقوا شويه فيها واش كاين. كي تشوفها من القدام تشوف ديجا بلي عندك لي زونتي برويار. لي زونتي برويار في لا باز ما نلقاوهمش كل وقت. دونك ديجا حاجه مليحه. نروماركيو بلي عندها لي فون تاعها الوجان. دونك ما فيهمش اون بول باش دير لهم الكزينو اكسيتيرا ما فيهمش ديلات. دونك انا نهضروا على لي فو جور داكوغ. وشنو فيها ديلات صغار جايين في البو نتاع الفاخ تاعنا نشوفوهم كي يكونوا مشعولين سا دون سا. دونك هادو لي فو جور هذا هو اللاد تاعها اللي تمشي به يوميا كي تشعل طوموبيلتك. جايين سو فورم دو تريونغل ما يبانوش مليحه هنا سي دي بتيت لاد يلعبوا لك بالكلمات كيقول لك فو دو جور دو بوين لاد. تا كي تقرا لاد تقول بالك هذه مي فوالا حاجه صغيره واش نقول لك مي الكبير تاعها كامل سا غاست الوجين. دونك لي فو دو كروازمون و لي فار تاعها سي دي فو الوجين. دونك هذه من لافون تاعها باغ دوفون كي نشوفوها من القدام. دونك حنا رانا من الجنب. دونك من الجنب واش نلاحظوا بلي فيها دي جونط ورانا نهضروا على اون فواتور باز. دونك سي لا باز نتاع لا ايبيزا. دونك اللي هو اسمها ستيل داكور. دونك لا ايبيزا ستيل في هاد لا فيرسيون الاخرى اللي خرجت هي لا باز تاعنا. دونك التحتانيه كامل. دونك نلاحظوا بلي فيها دي جونط. لي جونط هادوما سي دي 15 بوس مي سي ديجا دي جونط. ونلاحظوا بلي عندها ان تري كرومي وين تخلص لا فيناتر تاعك. دونك عندها هذيك لا باكيت كرومي اللي ما نلقاوهاش عاده في لي باز. دونك هنا عندها كاع. نلاحظوا من زاويه اخرى باللي بون لي فو الوجين راك تشوف يشعلوا نورمال كيما نتاع 205 كيف دونك ماشي حاجه سبيسيال. هام لي جونط تقدر تشوفهم خير وتشوف هذيك لا باكيت اللي هضرنا عليها. ونزيدو نشوفوا لو كلينيوتون اللي مديور لداخل لي ريتروفيزور. دونك سي دي رابيل تاع كلينيوتون شابين يزيدوا في الشبح تاع الطوموبيل. فوالا دونك بوغ اون باز كانا سي دي تروك شابين. دونك هام ليك لي جونط اللي كنا نهضروا عليهم تاع 15 بوس. في لاغيير نقدروا نلاحظوا باللي الطوموبيل فيها دي ديتيكتور دوبستاكل. دونك هذوك التنقط اللي راك تشوفهم في الباغ شوك سي ان رادار دو ريكول. دونك كي يكون عندك اوبستاكل راك تعرف حساسات. دونك يكون عندك ان اوبستاكل اللور يبداو يصونيو لو بيب بيب حتى تلحق بون ماشي حتى تسمع الخبطه مي حتى تلحق الاوبستاكل تاعك. فوالا نذكروا بلي رانا في لاباز. يعجبني بزاف فيها لو فو اريير. دونك لي فو اريير سي دي لاد ماشي فول لاد باسكو عندها لي كلينيوتون تاعها سي اون لامب نورمال و لو فو دو ريكول تاني. مي سكي بيان في هاد لا فيرسيون سي كو كي تشعل طوموبيلتك الضو هاد لو تريونغل اللي راك تشوف فيه يقعد مشعول تو طولون حتى تطفي طوموبيلتك كيما لي لاد تاع لافون. حاجه مليحه. دونك خرجت في لا ايبيزا في لا ليون داروها مان في لا كليو جي تي لاين وكاين الدنيا لي فواتور اللي فيهم دركا. دونك سي حاجه شابه يزيد لك في الزين تاع الطوموبيل. دونك عندك ديلات بوركوا با اون بروفيتي لا دوري دو في تاعهم طويله الزين تاعهم شباب دونك نزيدوه في الطوموبيل. دونك هذه لا باز والفو تاعها يقعد لو ميم حتى كي نطلعوا في لا توت اوبسيون تاع هاد لا فواتور تلقى لو ميم فو. دونك سي ان افونتاج. من اللور قريب ما نفيقوش بينها وبين اللي فوقها. ما نقولوش لا توت اوبسيون باسكو بينها وبين لا توت اوبسيون تفيق ميم كي تشوفها من اللور. نروحوا للانتيريور. الانتيريور تاع الطوموبيل تاعنا نلاحظوا انه عندها ان فولون ملتي فونكسيون. دونك عندنا فيه لو بلوتوث عندنا لو ريغولاتور لو ليميتاتور دو فيتاس عندك لو رادار دو ريكول اللي هضرنا عليه عندنا لا شان دونك ليكرون تاكتيل تاعنا نتاع 5 ولا 5.5 بوس ماشي كبير بزاف.
هذه لا فيرسيون تاع 2018 كي تشوف هذيك الشاشه تفيق لها. شفا مليح الشاشه بارابور لهذوك لي دو بوطون تاع لو منيو اللي تشعل به وتطفي به لا راديو والاخر تاع المنيو. شوف الشاشه وين جايه بارابور لهذوك لي بوطون، راهي جايه تقريبا في الوسط، باش من بعد كي نوري لك تصويره واحده اخرى تاع اون فيرسيون خرجت في 2019 تشوف الفرق تاع الشاشه. دونك لا كليماتيزاسيون كامل واش تسحق فيها، دونك لي زاير باك تاعك، لي كات فيتري الكتريك، لو ديتيكتور دوبستاكل اللي هضرنا عليه مقبيله، وبالك نسيت دي زوبسيون نقولوا باينين. الوغ نشوفوها في الظلمه سكو سا دون هاي ليك. دونك لا فواتور تاعنا ماتنون نوري لكم اون فيرسيون تاع 2019 يتبدل فيها ليكرون. دونك هاوليك ليكرون اللي عندنا في اون فيرسيون تاع 2019 ولا كبير. شوف ليكرون بارابور لي بوطون اللي قلت لك شفع عليهم مقبل ولا يديباسيهم، الوغ كو مقبل كان يحبس في الوسط تاعهم برك باش تروماركي. دونك هذا سي ان 6.5 بوس بيان سور ديجيت تاكتيل اكسيتيرا. واش نقولوا ثاني على الطوموبيل، دونك فيها لونطري يو اس بي، فيها لونطري اوكسيليير، فيها لا ديريكسيون اسيستي. هادو كامل سي دي زوبسيون لو اس بي، سي دي زوبسيون اللي نعرفوهم زياده على واش شفنا في الاكستيريور. لي سياج تاعها اون تيسيو نورمال فوالا، مي سي اون تري بون فواتور بور لا باز. داروا لها بوكو دوبسيون بور اون فواتور باز. ندوزو دوكا لا فينيسيون اللي فوقها. دونك هاد لا فينيسيون خرجت من بعد سي لا اوربان. اوربان هذيك شغل عوضت لا باز. واش داروا دوكا تشوفها شابه بزاف. هذه التصويره بون انا خديتها على بها لي الباب مفتوحه وكذا، راني فرحان بها على كل حال. كنت حاب لو كان هذاك الوقت كنت ندير لي فيديو كفاني الوقت كنت نمدها لكم اون ديتاي ندخل داخلها اكسيتيرا. دوك راني كونداني في لا روسيا على جال لو كونفينمون، مي كي ندخلوا للجزائر ان شاء الله تو لي موديل نشوفوهم واحد بواحد، ماشي ديفينيسيون كامل مع بعض كيما درك. دوك انا نحكوا على لا ايبيزا بكامل لي فينيسيون تاعها، نولوا نشوفوا شاك فينيسيون في فيديو بيان ديتايي، ندخلوا لداخلها ونوسيو لها لو تور كومبلي. الوغ واش نلاحظوا من القدام؟ من القدام تاع هذه لا اوربان دونك اللي تقدر تقول لا باز، يعني ما نقولوش طلعنا يا سيدي لا باز جديده. نلاحظوا بلي ما فيهاش لي زونتي برويار، بصح نلاحظوا بلي لي فار تاعها ولاو دي فول لاد كومبلي. دونك لي فو دو جور، لي فو دو كروازمون، لي فار، كلشي كلينيوتون كلشي لاد. وشنو نحاول لك لونتي برويار؟ دونك شغل نحاول لونتي برويار زادوه للفو الوجين، الاضواء الهالوجينيه اللي كانت عندك من قبل، وعطاو لك هذا لو فو فول لاد. فيها تاني لي ديتيكتور دونك لي رادار اللي ديتيكتيو لي زوبستاكل افون اي اريير. داكور لي ديتيكتور دوبستاكل افون اي اريير، ماشي غير اللور كيما كنا في لا فيرسيون اللي شفناها من قبل. دونك الفو تاعك لو فو جور كي تشوفهم الصباح هاي ليك سكو سا دون. بون التصويره ماشي هايله، مي قلت لكم نجيبهم لا ماجوريتي من واد كنيس باش تكون لا فيرسيون ايدونتيك لواش عندنا في الجزائر، باسكو كي تبدل البلاد يتبدلوا لي جونت يتبدلوا دي تروك. دونك ماذا بيا نجيب لكم تاعنا. دونك لي فو جور يشعلوا هكذا. مالوريزمون انا ما نحبش كي الكلينيوتون يكون هو لو فو جور. كاين الناس يقول لك تولي تبان عوره، صديق وحده راهي مشعوله فو جور والاخرى دير بها كلينيوتون تولي دير هكذا طوموبيل. الوغ كو كان مليح لو كان عندنا ان كلينيوتون انديبوندون، الفو جور يقعد والكلينيوتون تحته ولا قدامه ولا معليش. هذا تفنيين، هذا خدمه، هذه ماشي خدمه هذه. دونك لو ميم هذا اللي راك تشوفو مشعول يولي هو كلينيوتون. فيها كاين دي فيرسيون فيهم لو توا، كاين دي فيرسيون ما فيهمش لو توا. دونك هذه باغ اكزومبل اللي راهي مشعوله شعله الضو دركا سي اون فيرسيون اللي فيها لو توا. دونك نقدروا نشوفوها من الجنب، من الجنب ولا شويه من اللور. دونك هاوليك لو توا اوفرون. تروماركي بلي لي جونت غاردينا لي ميم اللي كانوا عندنا من قبيله. دونك اون ريان شونجي في لي جونت، باسكو انا نهضروا توجور على لا فيرسيون هذيك دو باز الاولى. تلاحظ بلي من اللور دونك عندك لي فو يقعدوا مشعولين سو فورم دو تريونغل كيما القدام، سي لا سيناتور لومينوس تاع سيات. من اللور دونك قعدت ايدونتيك هكذا نشوفوها بيان من اللور. دونك لي ديتيكتور دوبستاكل ماهمش يبانوا في ليماج هذه، مي قعدت كيما اللي كانت عندنا كيما لا ستيل ابوبري. واش تبدل لو فو دونك ولا عندنا لو فار تاعنا فول لاد، الوغ كو كان عندنا الوجين فيه دي لاد سامبوليك ولا حبيت. كانوا عندنا لي ديتيكتور اونفان لي زونتي برويار نحيناهم ولا ما عندناش. زدنا لي ديتيكتور دوبستاكل اللي ما كانوش عندنا، كانوا عندنا غير اللور، هنا ولاو عندنا القدام واللور. كاين لا فيرسيون اللي فيها لو توا، الوغ كو في لا ستيل ما كانش عندنا لو توا. دونك هاوليك لو توا اوفرون تاعنا. دونك اون سكي كونسيرن لانتيريور دونك سياج قعد تيسيو تو كامل واش شفنا تقريبا قعد لا ميم شوز. دونك لي زوبسيون اللي حكيت لكم عليهم من قبل قعدوا في هذه فوالا. سي جوست اون فيرسيون اللي خرجت موراها. دونك سقموا لها لي فار تاعها باسكو كانوا الوجين، هكذا رجعوا لا سيري كامل فيها دي فار فول لاد فوالا. هذه ليكسيبسيون تاعها. دوكا نشوفوا لا فيرسيون هاي، لا فينيسيون هاي. دونك هاي سي لا توت اوبسيون. دونك فيها كامل واش نسحقوا
فوقها كاين لا افير مي كيما نقولوا في العاده دونك سي دي اوبسيون دو بريستيج وتاع شباح زياده اللي عنده دراهم وحب يجيبها بوركوا با مي هذه ديجا فيها كامل واش نسحقوا. لا بروميير ريمارك اللي نقدروا نشوفوها سي كو من لافون فيها لي فار فول لاد كيما نتاع لا اوربان وفيها لي زونتي برويار كيما نتاع ستيل دونك جمعنا لي دو. هاي لك علاش هالي بلوز اوبسيوني عليهم. دونك فيها توجور لي رابيل دو كلينيوتون في الريتروفيزور فيها لو طوا اوفرون تاعنا دونك هاي ليك القدام كي تكون شاعل لو فار تاعك كيما تاع الاوربان. دونك نلاحظوا بلي فيها دي ديتيكتور دوبستاكل دونك افون اي اريير كيما كان عندنا في لا اوربان. سي لوجيك يكون فيها كامل لي زوبسيون اللي كانوا عندنا من قبل وشويه زياده. باغ اكزومبل دوكا كي نروحوا للجنب نلاحظوا انه عندها دي جونت شابين على اللي كانوا في لا اوربان. بالك واحد اخر يقول لي الاخرين شابين خير تاع لا اوربان مي وكبار عليهم باش يمدوا لها اون الور بلو كلاس حتى شويه على الاخرى. فوالا دونك من برا هذا واش بدلنا. ولا كومباريتها مع ستيل تلقى بلي عندها لي فار فول لاد وعندها لي ديتيكتور دوبستاكل افون وعندها دي جونت كبار وشابين على اللي كانوا في لاستيل. ولا كومباريتها بالاوربان اوربان تلقى باللي ما فيهاش لي زونتي برويار كيما هادي وما فيهاش لي جونت كيما هادي وما فيهاش لو طوا كيما هادي. لو طوا ميم لاستيل ما فيهاش. فوالا بان بتي كومباراتيف من ليكستيريور. واش كاين كانا لو كان نروحو دوكا لاغيير تاعها لاغيير دونك يشبه تاع الاوربان وتاع لا ستيل كيف برك كاين زياده اون كاميرا دو ريكول اللي ما كانتش عندنا من قبل. دونك عندك لي ديتيكتور افون اي اريير اي لا كاميرا دو ريكول. دوكا نروحو للانتيريور وهنا وين كاين اختلاف كبير enfin ماشي كبير مي بوكو دوبسيون اللي زدناهم بارابور لا فيرسيون اللي من قبل. الوغ الحاجه الاولى بيان سور انا ريماركيو الطوا تاعنا مسكيه تري امبورطون سي القفله اللي راكم تشوفوا فيها قدام لو بومو دو فيتاس واللي هي عباره عن ديماراج سون كلي. دونك طوموبيل تنوض بلا مفتاح على بها قلت لكم سي لا توت اوبسيون. نزيدو نشوفوا باللي فيها دونك لي ديتيكتور قلنا افون اي اريير زياده على لي ديتيكتور عندنا لا كاميرا دو ريكول. دونك هادو لي زوبسيون اللي فيها زياده على واش كان عندنا من قبل. عندنا لا كودوار اللي ما كانش عندنا من قبل. دونك هادو كامل سي دي زوبسيون اون بلوس. فيها لاد وديماراج اون كود وفيها سي فو فولي دقيقه نضربوا طلع على لا ليست دي زوبسيون بالك كاش ما نسيت. دونك هادو اللي جي نوتي. دونك قلنا باللي عندها دي لاد افون اي اريير لي فار لو فار سي فول لاد والاريير سي لاد باسكو الكلينيوطون تاعو ماشي لاد دونك ما نعيطولوش فول لاد. فول لاد كيكون كلشي الكلينيوطون فو دو كروازمون الفار كلشي تاعك اون لاد هذاك هو الفول لاد. دونك عندنا لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك سي نورمال. عندنا لو ديماراج دونك لو بوطون ستارت دونك مان ليبر ديماراج سون كلي. عندها لومبرانت دونك الطوموبيل تتحل افيك امبرانت تقدر ما تغلقها بها نورمالمون. دونك لو رادار دو ريكول افون اريير لو رادار دو ريكول اي لي ديتيكتور دوبستاكل افون باسكو رادار دو ريكول افون الجمله تاعنا فيها اللوش. لا كاميرا دو ريكول لو ديتيكتور دو فاتيغ لو ديماراج اون كود ولا كودوار سنترال براتيكمون كامل هضرنا عليهم ابار لو ديتيكتور دو فاتيغ. فوالا كي تعيا تقول لك باللي احبس دير اون بوز كافي باش تعاود تفطن راك سكت بزاف وراك عيان. دونك هادي سي لا فيرسيون توت اوبسيون اللي اسمها هاي. درك نشوفوا لا ميور دي زيبيزا ديسپونيبل واللي هي لا اف ار. دونك لا اف ار سي لا توت اوبسيون تاعنا وهذه لا فيرسيون اللي راك تشوف فيها سي اون بواط اوتوماتيك. ودوك نشوفوا وعلاش مالوريزمون في لا بولو باغ اكزومبل ما جابولناش لا بولو ايرلاين. دونك على بها يجينا صعيب الاختيار بين اون سيات ايبيزا اف ار و اون بولو اللي ماشي ايرلاين. سي سور بلي نلقاو في لاسيات ايبيزا بلوس دوبسيون. دونك ولا كانوا بسومه وحده الاختيار ساهل نورمالمون وما نعرف بالا كاين واحد فيتيشيست نتاع البولو. دونك هذه صوره اخرى للايبيزا تاعنا. لي زيترييرو جمعناش اللي راهم لداخل لي جونت هذوك برك جبت تصاور دركا ماشي من واد كنيس دونك لازم نجوستيفي لكم العفايس اللي ماشي كيما تاع بلادنا. الوغ من لافون واش نلاحظوا باللي اكزاكتومون لا ميم كيما لا هاي عندك برك لا سيناتور اف ار اللي راهي في لا كالوندر قدام لو فار شويه هنا تلقاها مكتوبه بالكحل والاحمر. هذيك لا سيناتور تخليك تعرف باللي لا فواتور نتاعك سي اون اف ار دونك اون ايبيزا اف ار وماشي لا هاي. سينون الفار سي لو ميم لونتي برويار سي لو ميم لي ديتيكتور دوبستاكل افون كاينين كيما كان في لا هاي. قلت لكم لي زوبسيون اللي نهضروا عليهم من قبل نورمالمون نلقاوهم ونزيدوا شويه. دونك هذه اللي رانا نبداو بها دركا سي لا بواط مانويل. لا بروف كيفاش عرفناها من لي جونط اونالياج. دونك كي تشوف هاد لي جونط تعرف باللي هاد لا فيرسيون سي اون بواط مانويل. واش الفرق بين المانويل والاوتوماتيك؟ من برا تقريبا غير لي جونط. هذا واش عندك مختلف. هاي لك لي جونط هام لك لي جونط تاع لا بواط اوتوماتيك 18 بوس
عندنا ما نقولوا انا عجبوني بزاف ريان ادير الفرق باين بين لا بواط مانيوال واوتوماتيك. دونك سي دي جونت 18 بوس بعد ما كنا في لا باز اللي اسمها لا ستيل في دي جونت 15 بوس. دونك فيها سي سور لومبرانت فيها كامل واش شفنا من قبل سي با لابين نعاودوه نروح نشوفوها من اللور. دونك عندنا لي دو سورتي كرومي اللي ما كانوش عندنا على بها قلت لك كان تشوف طوموبيل من اللور تفيق بلي سي اون افير. بار كونتر لو كان تشوف لا هاي بارابور لا اوربان ولا لا ستيل سي با سور تفيق لها باسكو لا هاي من اللور ما بدلو لها والو ولا اوربان ولا ستيل كيما هي برك في لا هاي كاين لا كاميرا دروكول ولا حبيت تقعد تميز هكذا حتى تشوف الكاميرا ما تقول ولا غير فقت لها مثلا ولا زادها لها برا هذاك السيد يقدر يتمسخر بك. هي لا ستيل ولا لا اوربان فيهم كامل لي ديتيكتور دوبستاكل ويزيد لها لا كاميرا ما تعرفش ولا هذه سي اون اوربان ستيل ولا لا هاي بيان كو لا هاي دونك قلنا عندها لا كاميرا زياده. هنا سي كلار دونك عندنا هذوك لي دو بو ديشابمون اللي ما نلقاوهمش في لي زوتر فينيسيون وفيها لا كاميرا دروكول وفيها لي ديتيكتور دوبستاكل. دونك نجوزو للانتيريور هذا سي الانتيريور تاع لا بواط مانيوال. دونك بيان سور لي فوتو هادو ماخدين من واد كنيس دونك كي تحبط لا كاليتي نبريسيزي لكم باش تعرف برك. دونك انا نشوفو بلي عندها دي لاد دومبيونس تاع الانتيريور راك تشوف في الباب اللي راهي اون فاس فيها دي لاد اون روج هكذا باش تمد لك اون امبيونس دانتيريور حاجه شابه ماشي مداريين نلقاوها في هاد لاكام. دونك نلاحظوا باللي لي كونتور تاعها جايين نورمال الكوكبيت تاعها عادي كيما اللي مداري نشوفوه وفوالا عندها لو كوير دونك بارتو في الفولون تاعك في البومو دو فيتاس في الفخامه. دركا ماذا بينا تاني نشوفوا الفرق بين هذه وبين لا نوفيل اونفان ماشي لا نوفيل مي لا بواط اوتوماتيك. بيان سور نوري لك جوست اون اوتر ايماج باش تشوف باللي لو ديماراج تاعها بالمفتاح سي تكونسونطري مع وين نحطوا الكونتاكت وين نديروا المفتاح باش نشوفوا الكونتاكت تما تلقى بلي المفتاح راه داخل دونك تنوض بالمفتاح. هذه سي توجور لا فيرسون مانيوال راك تشوف لو بومو دو فيتاس مانيوال صح. هاي ليك اون اوتر ايماج دونك واش نشوفوا حاجه شابه فيها سي لو سيميلي كوير اللي راه رايح كامل في كاين دي فيرسيون هكذا وكاين دي فيرسيون نون سا ديبون شمن راني شريتها اكسيتيرا مي لا ماجوريتي هكذا. دونك هذاك لو سيميلي كوير اللي راه رايح كامل في الطابلو دو بور تاعنا وسور بيكور اون روج تعاود تلقاها في البومو دو فيتاس تعاود تلقاها في الفولون تاعك هذوك لي توش اون روج نعاودو نلقاوهم بارتو فوالا ولا سيناتور افر في الفولون. مثلا لو كان نجوزو لا بواط اوتوماتيك دونك هاي ليك لا بواط اوتوماتيك شوف هذاك ليكرون ما تقدرش تراطيه جاي في الوسط دونك ان ايكرون تاع 8 بوس جيغونتسك دونك فيه الي تاكتيل بارابور اللي شفناه من قبل كان فيه 6.5 بوس واللي صغير هذاك فيه 5 بوس دونك هذا كبير عليهم كامل ما تقدرش تراطيه باينه باللي سي لا توت اوبسيون. تروماركي باللي لي سياج تاعها فيهم لا الكونتارا و لو كوير دونك كانا سي اون غام شويه عاليه ماشي مداريين نلقاوها في هاد لا غام تاع لي فواتور لا الكونتارا و لو كوير ما يكونش هكذا ديسپونيبل. نلاحظوا دونك القفله باش تنوض الطوموبيل اوتوماتيكمون دونك بلا المفتاح هاي ليك جوست قدام لو لوفيي دو فيتاس اوتوماتيك هاي كاين قفله على لا غوش تاعو ما نعرف ولا فقت لها. وشنو هنا راك تشوف بلي لو كونتور مازالو كيما اللي شفناه عند لا بواط مانيوال بصح كاين دي فيرسيون اللي خرجوا الاخرين بلو كوكبيت فيرتوال كيما اللي حنوري لك دركا. دونك هذه فيها لو كوكبيت فيرتوال دونك هاوليك هنا دونك سي فو فولي تقدر دير في الوسط ليماج تاع لو جي بي اس وتصغر لي دو كونتور دو فيتاس ونتاع التور مينوت تقدر ديرهم هما كبار وتنحي جي بي اس تقدر ديرهم ماشي دائريين لا فورم تاعهم ديرها لهم شغل قوس كيما هكذا. دونك سا ديبون دير كيما تحب هذا فيرتوال سي ان ايكرون راح تافيشي فيه واش تحب تافيشي الكونتور تحب تافيشي جي بي اس تحب تافيشي معلومات هذا خرج في لي ديرنيي طون وماشي في هاد لي غام مداري في الليون في لا غولف دونك سي بيان كو لقيناه في الايبيزا. دونك فريمون الي توت اوبسيونيل راك تشوف لو فولون تاعها بيرفوري افيك دي توش روج كل يوم اللي نعاودو نلقاوهم اللي كاين في دونك في طابلو دو بور تاعنا تاني فيها دونك لا ريشارج دو تيليفون سون فيل برك وشنو المره اللي فاتت كي هضرت لكم عليها على لا ريشارج دو تيليفون سون فيل قلت لكم باللي تبدا ابارتير من الاس 8 جو ميكسكوز صاري في كل واحد يغلط تبدا من الاس 6 دونك لو اس 6 نورمالمون il est doté de cette technologie مي مانيش سبيسياليست في لي تيليفون انا لو سوجي تاعي كان لي فواتور ومام في لي فواتور نقدر ننسى دي زوبسيون اللي بانوا لي بانال كيما هنا حضرت لكم على اغلب لي زوبسيون اللي كاين في الافار بصح نقدروا ننساو. دونك فوالا لو تيليفون المهم كان يكون عندك ابارتير دو اس 6 تقدر تحطو برك هنا ويتشارجا اوتوماتيكمون. رانا نشوفوا بلي عندنا دو زونطري يو اس بي وعندنا لوكسيليير وفيها كامل لي زوبسيون اللي شفناهم قبل باش ما نعاودوهمش. دونك لو ديماراج اون كود لي رادار افون اريير لا كاميرا دو ريكول لو ديتيكتور دو فاتيك
لومبرانت باش تدخل في طوموبيلتك. المهم elle n'a rien à envier une grande فيها كامل لي زوبسيون اللي الواحد يقدر يجيب منهم في طوموبيل. فوالا. Donc sur ce, c'était tout pour moi. J'espère عجبكم le comparatif بين les finitions نتاع لا Ibiza نتاع اليوم. Si vous avez une autre voiture à suggérer, n'hésitez pas, soit dans les commentaires, soit sur Instagram. N'hésitez pas à nous suivre sur Instagram et posez vos questions si vous en avez. Maintenant, ولا كاين حفايس نسيتهم حبيتوا تزيدوهم المعلومات الاشخاص اللي ما على بالهمش بهم في لي كومونتير با ça me fait toujours plaisir. ما انا بالك كاين حاجه ما نعرفهاش وحنديكو فيها معاكم. Voilà, c'était tout pour moi, c'était Lotfi et da c'est Dani.